جاي انت عاوز يلا معايا حلو ماشي ده بعد ده كتر ده كتر يلا واحد البونيتا لا استريمو عشرين دول وخمسين جنيه ليه مش عارف يلا عشان نتفق بيضا هبيضا طب نعمل ايه بالبيض يعني مش مهم بس اخد ولا عشوا اكتم في العيش خش على كده يلا يا بنت يلا يلا شو عليها يلا يلا يا هاي بيض رمي الشنطة دي هنا وانزل انا انا سامع الواد بيليا عمال يقول حمام وبتاع وجاب حاجات كتير ايه ده انتوا بتعملين دول بتعملين ده خد يا بيودوا انت كتار وانت كتار يا دول